السلام عليكم أعزائي متابعي قناة تعلم واستفد. اليوم غادي ندوزو لصفحة 180 من كتاب اللغة الفرنسية Mes apprentissages en français المستوى السادس ابتدائي. Évaluation et consolidation deuxième semaine unité 6 الأسبوع الثاني من الوحدة السادسة. L'environnement البيئة. التمارين ديال اليوم غادي يكونوا في لورتوغراف كما قلنا ان كما قلت لكم من قبل ان الوحده السادسه غادي تكون فقط مهتمه بمراجعه الدروس وايضا بعض التمارين والتطبيقات اللي قرينا في الوحدات السابقه. نبداو بلا بروميير كاسيون. اولا accorde correctement le verbe avec le GNS. accorde correctement le verbe avec le GNS يعني ناسق بطريقة صحيحة ما بين le verbe الفعل avec le GNS عفوا سي هو le groupe nominal sujet. شنو هنا عندنا nous هنا عندنا les ordures de la rue يعني هنا عندنا le verbe ramasser هنا عندنا ramasser ramassons. هنا عندنا نو ترميزون اللي كتكون مع نو شنو هي كاملين عارفين ان نو كتجي معها او ان اس على فان. دونك هاد غاماسي غادي نحيدوها في زد لان ما عندناش نافو عندنا نو هاد هي اللي صحيحه. دونك شنو غادي نديرو نو غاماسون لي زوردور دو لا رو. نو غاماسون حنا كنجمعوا لي زوردور يعني الازبال دو لا رو ديال الشارع. هنا كون كان عندنا فو كنا غادي نديرو غاماسي ولكن هنا عندنا نو فما يمكنش نديرو نو ونديرو معاها غاماسي يعني غادي نقولو نو غاماسون. ندوزو لا دوزيام فراز. بي لي بينيفول هنا عندنا بلانشي وهنا عندنا بلانشيس. هنا بلانشي راها في troisième personne du singulier وهنا بلانشيس في troisième personne du pluriel. إلا رجعنا للسوجي هنا شنو عندنا لي بينيفول المتطوعين يعني ما عندناش مفرد المتطوع عندنا المتطوعين يعني ما يمكنش السوجي يكون عندنا في البلوريال والفيرب نديروه في سينغولير. دونك هذه خاطئه بلانشي غادي نخلي بلانشيس. شنو غتولي عندنا لي بينيفول يعني المتطوعين بلانشيس لي مور يعني ان دوك المتطوعين كيبيضوا الحيوط. لي بينيفول بلانشيس لي مور. نشوفوا لا فراز سي. La troisième phrase, la phrase c'est maman et mes cousins. Maman et mes cousins واش عندنا هنا revient ولا reviennent de la ferme يعني ماما ولاد خوالي ولا ولاد عمي رجعوا من الفيرما. هنا عندنا ماما كون كانت غير ماما بوحدها غادي نقولوا revient ولكن هنا عندنا ماما et mes cousins يعني il avec s. il avec s terminaison ديالها هي ent يعني في pluriel. دونك غادي نحيدو revient وغادي نديرو reviennent de la ferme حيت maman et mes cousins كتعوضها il avec s. donc maman et mes cousins reviennent de la ferme. Nous la phrase D. Vous et vos camarades هنا عندنا participe ولا participer. هنا هاد participe راها مع tu نورمالمون كون كان عندنا غير singulier يعني tu انت ولكن هنا عندنا vous et vos camarades يعني غادي نغومبلاسيو هاد vous et vos camarades vous. دونك شنو خاصنا نقولو vous participez ماشي vous participe. هاد participe كنقولوه مع tu participes ولكن باش كتكون vous كنديرو vous participez. au nettoyage de la classe يعني انت والاصدقاء ديالك شاركتوا في التنظيم ديال القسم. vous et vos camarades participez au nettoyage de la classe. je relis les phrases. هنا عندنا nous ramassons les ordures de la rue. nous ramassons les ordures de la rue. هنا جمعنا الازبال ديال الشارع. les bénévoles blanchissent les murs. les bénévoles blanchissent les murs يعني المتطوعين كيبيضوا الحيوطة. c'est maman et mes cousins reviennent de la ferme. maman et mes cousins reviennent de la ferme. الأم ديالي ولاد خوالي أو ولاد عمي رجعوا من الفيرما. vous et vos camarades participez au nettoyage de la classe. انت والأصدقاء ديالك شاركتوا في تنظيم القسم. ندوزو la deuxième question.
choisis le bon adjectif qualificatif. Choisis le bon adjectif qualificatif. هنا عندنا des phrases ما كاملاش، هنا عطينا des adjectifs qualificatifs يعني نعوز، هنا خصنا نختاروا النعت المناسب. فوالا هنا cette année هذا الحمار واش غريز ولا غري، واش كنقولوا حمار رمادي ولا حمار رماديه. دونك غادي نقولوا حمار رمادي. علاش؟ لان ان راه ماسكولين. cette année غري ماشي cette année غريز. هنا سيت راها ماسكولين ماشي سيت اللي كتكون عندنا فيها دو تي او في الاخر. دونك cette année غري. ا ان regard واش هنا malicieux ولا malicieuse. كنقولوا malicieux هنا الماسكولين، malicieuse كنقولوها الفيمينا. هنا شنو عندنا؟ هنا عندنا malicieux هنا عندنا ان regard راها ماسكولين. دونك علاش غادي نقلبوا لها على الماسكولين، ما غاديش نديروا لها malicieuse. عنده واحد النظره شريره. malicieux يعني شريره. c'est un gris a un regard malicieux. هنا ان regard يعني النظره اولا راها في singulier يعني مفرده، وثانيا راها في الماسكولين، ما يمكنش نديروها في الفيمينا. دونك un regard malicieux. Je relis la phrase. Cet âne gris a un regard malicieux. هذا الحمار الرمادي عنده واحد النظرة شريرة. Nous la phrase B. Les filles étaient stupéfaites ولا stupéfait ولا stupéfaites اس في الآخر. Elles ne disaient pas un mot. يعني هنا عندنا لي في راها في الجمع ما عندناش مفرد. لي في étaient هنا لو فيرب être في l'imparfait مصرف مع التروازيام بيرسون دو بلوريال. دونك هنا راه عندنا الجمع. الفتيات كانوا لي في étaient. هنا عندنا stupéfaites هنا راها في singulier وفي الفيمينا، هنا راها في البلوريال ماسكولين، وهنا عندنا فيمينا بلوريال. هنا عندنا لي في شنو هما؟ لي في هو المؤنث الجمع. دونك تا لادجيكتيف خصو يكون مؤنث جمع. مؤنث جمع فينا هو سوبي فات، ها هو في الفيمينا بلوريال. دونك مؤنث في الجمع. دونك شنو هي الصحيحه؟ هي سوبي فات. الاخرين غادي نشطبوا عليهم. شنو غتولي عندنا لا فراز؟ لي في étaient stupéfaites, elles ne disaient pas un mot. La phrase c'est: à la campagne, on voit, هنا عندنا de beau وهنا عندنا belle، هنا عندنا belle beau. donc à la campagne يعني في الجبل، on voit كنشوفوا. هنا عندنا de واش غادي هنا عندنا de هنا عندنا paysage. شنو كنقولوا؟ بيزاج راها مذكر وهنا جمع راه فيها اس في الاخر. دونك شنو غادي نقلبوا؟ هنا عندنا هاد بو هادي راها مذكر حتى هي ولكن في المفرد ماشي في الجمع. هنا بال مؤنثه ما نهضروش كاع عليها. هنا ايضا بال مؤنثه ولكن في الجمع يعني ما نهضروش حتى هي عليها. يعني بقات لينا بو. حنا علاش كنا كنقلبوا على المذكر الجمع، حيت بيزاج راه مذكر وايضا في الجمع لان عندها اس. شنو غتولي عندنا؟ à la campagne on voit de beaux paysages. donc je relis les phrases. C'est un gris a un regard malicieux. B. Les filles étaient stupéfaites, elles ne disaient pas un mot. C. À la campagne, on voit de beaux paysages. Nous avons la question 3. Question 3. Choisis le groupe nominal sujet qui convient. Les enfants ou l'enfant écoutent leur moniteur. الأطفال كيسمعوا المدرب ديالهم. باش غادي نعرفوا واش les enfants ولا l'enfant هو الجروب نومينال سوجي صحيح. إذا الحاجة اللي غنديرو هي أننا غنمشيو لو فيرب تو سامبلومون. فين هو لو فيرب؟ هنا عندنا لو فيرب هنا écouter. سي لو فيرب écouter مصرف في البريزون، مصرف مع التروازيام بيرسون دو بلوريال عفوا، باش عرفناها من تيرمينيزون كيسالي ب ان تي على فا. دونك باين انه بلوريال، يعني غنحيدو لونفون غنديرو لي زونفون، حيت كون كان عندنا لونفون كنا غنديرو غير ايكوت ب او في الاخر، ما غاديش نديرو او ان تي في الاخر. دونك لي زونفون ايكوت لور مونيتور، الاطفال كيسمعوا المدرب ديالهم. ندوزو لبي. نو عطينا جو، هنا عندنا في مو بروموني، غادي نتنزه اولا غادي نتسارى. باش غادي نعرفو ايضا غادي نعرفو بفي. Non, je vais, c'est le verbe aller.
كون كان عندنا مع نو كنا غادي نديرو نوزالون، ولكن هنا جو في، هنا عندنا في دونك راه غتجي معاها باينه جو، يعني غادي نشطبو على نو وغادي نخليو جو في مو بروموني. كون كانت نو هي اللي صحيحه كانت غتكون عندنا هنايا الون نو بروموني. هنا عندنا عاوتاني مو حتى هي كدل على انه راه جو اللي صحيحه، دونك غادي نشطبو على نو ونخليو جو. ندوزو لا فراز سي. هنا عندنا 3 برونون بيرسونيل، عطينا تو وعطينا فو وعطينا ال. هنا مات لا تابل دو ديني، يعني هما حطوا الطابله ديال العشاء. باش غادي نعرفوا عاوتاني باللو فيرب فين هو. هنا عندنا لو فيرب ماتر فاش نصرف في البريزون مع الترويزيام بيرسون دو بلوريال باش عرفناها بترمينيزون هي او ان تي في الاخر. دونك هنا عندنا تو هي دوزيام بيرسون دو سينغولي يعني مفرده هي انت. فو دوزيام بيرسون دو بلوريال يعني خاص تكون هنا ماتي ماشي مات، يعني اللي صحيح عندنا هي ال مات لا تابل دو ديني. لا ديرنيير فراز هنا عندنا علي وهنا عندنا سميره اي لي زوتر، يعني علي سميره اي لي زوتر. هنا عندنا سون دو بون سيتويان يعني هم مواطنون زعما صالحون. هنا عندنا بلوريال سون يعني بلوريال شنو خاصها il avec s. هنا عندنا علي غير سينغولي دونك علي راه خاطئ، يعني شنو خاصنا الجمع سميره اي لي زوتر سون دو بون سيتويان. جو relis. Les enfants écoutent leur moniteur. B. Je vais me promener. C. Elles mettent la table du dîner. D. Samira et les autres sont de bons citoyens. La dernière question il y a la question 4. باغي l'adjectif qui ne convient pas. المطلوب منا هو اننا نشطبوا على l'adjectif اللي ما مناسبش للجمله. نقراو اول جمله. Le jardinier arrose les arbres. عندنا fruitier وهنا عندنا fruitier. الفرق اللي بيناتهم شنو هو ان هذا في بلوريال زيدنا عليه اس وهذا في سينغولير. هنا عندنا لو جاردينيي arrose les arbres. les arbres فين شنو كاينه واش مفرد اولا جمع؟ اذا الجمع كاينه لي زاربغ راه فيها اس على فان. كون كانت غير لاربغ كنا غادي نخليو هذه فرويتي يعني مثمره، ولكن هنا عندنا لي زاربغ باس على فان يعني تا لادجيكتيف خاصو يكون في الجمع فيه اس على فان، يعني غادي نشطبوا على فرويتي. شنو غتولي؟ لو جاردينيي arrose les arbres fruitiers. B. Tout le poulailler était pollué وهنا pollué. الفرق اللي بيناتهم فينا هو ان هذه في المذكر وهذه في المؤنث. علاش؟ لان زايدينها او. هنا تو لو هنا راه كنلقاو لو شنو كيبين على انه ماسكولين. دونك علاش خاصنا نقلبوا على المذكر ماشي على المؤنث. شنو تولي عندنا؟ تو لو poulailler est pollué. غادي نشطبوا على المؤنث. سي ما سور كوني. هنا عندنا ancien وعندنا ancienne. هنا عندنا voisine. الاخت ديالي كتعرف الجارات القدامات ديالي. دونك غادي نقول ملي عندنا هنا الجارات راه خصنا نقلبوا نقولوا القدامات ماشي نقولوا القدام. دونك ما سور كوني مي فوازين. هنا عندنا راه مؤنث، كون كانت مذكر كانوا غيكونوا مي فوازا. دونك ما سور كوني مي زونسيين فوازين يعني خاصها تكون في المؤنث ماشي في المذكر. ما سور كوني مي زونسيين فوازين. دي سي برانش سون يعني هاد الاغصان. هنا عندنا كاسي هنا عندنا كاسي وهنا عندنا كاسي. كاسي هذه مذكره، كاسي هذه في المذكر الجمع، كاسي هذه في المؤنث الجمع. هنا عندنا سي برانش شنو هما الاغصان راه مؤنث وايضا في الجمع، يعني خصنا نقلبوا على المؤنث الجمع. هذه قلنا مذكر، هذه مذكر جمع، هذه مؤنث جمع، يعني خصنا نشطبوا على هادو ونخليو الاخرى هي اللي صحيحه. Ces branches sont cassées. Je relis la phrase. Le jardinier arrose les arbres fruitiers. B. Tout le poulailler était pollué. C. Ma sœur connaît mes anciennes voisines. D. Ces branches sont cassées. إذن أعزائي متابعي قناة تعلم واستفيد، هذه صفحة 180 من كتاب اللغة الفرنسية Mes apprentissages en français لمستوى سادس ابتدائي.